كين انهار، والسبب مش مجرد خسارة في أكتر لحظة حزينة بعد مباراة باريس سان جيرمان وبايرن. الكاميرات جابت دموع هاري كين بعد نهاية الحلم بالخسارة قدام باريس. الراجل تقريبا عمل موسم خرافي، أهداف وأرقام وأداء مرعب، وكان فاضله خطوة واحدة بس عشان دوري الأبطال، وفعلا لو خدها كان اسمه هيبقى بقوة في سباق الكرة الذهبية. لكن باريس سان جيرمان وقف قدامه بكل قوة، وتحت قيادة لويس انريكي قدروا يقفلوا كل الطرق لعدم تحقيق حلم اللاعب الانجليزي. بالاضافه كمان ان احنا شفنا اغرب قرارات تحكيميه لمباراه دوري الابطال، واللي خلت الناس تقول ان المباراه مالت لطرف واحد. والصدمه الاكبر هي ان نفس السيناريو تقريبا حصل مع محمد صلاح في موسم 25، وده بعد ما ضاع حلمه وكل شيء انتهى بخروج ليفربول قدام الفريق الفرنسي. هل فعلا الحظ السيء بيطارد النجوم، ولا فريق باريس بقى عقدة الاحلام؟ لو عجبك المحتوى ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب.